شوي. كان وقت اللي الزعماء بتاعنا في ذلك الوقت توا سي مصطفى تاع التكتل، مصطفى بن جعفر وسي المرزوقي، كما حجروه وقت اللي مشاو المرة الاولى سيدي بوزيد. علاش؟ لو كان هزيت معك قفة فيها دبوزه زيت وخبزه ودبوزه حليب للاولاد وباكو سواقر للراجل اللي كانوا يتكيفوا السواقر باش ما يتكيفوا زطله، راهم فرحوا بكم. يعني كروشهم فارغة وانا نداهم المولى سبحانه وتعالى بجواره. يعني احنا عندنا ثلاثة شهداء، عندنا لطفي نقب، شكري بالعيد، ثم الحاج ابراهيم. لو كان واجابات برقيه. باجي قايد سبسي، الانسان، الشخصية الرمزية اللي انت تنجم تراها على ورقة نقديه. انا قلت لك الثلاثة هذو. انت هذو الثلاثة هذو. هذوما. وعلى كل حال انا المرة هذه اللي مشيت سيدي بالحسن وتقدم عليه، اول ما مشيت قريت فاتحة على هذو الزعماء اللي نعتبرهم هذوك زعماء الثوره، الباقي كل انا وقت اللي الزعماء بتاعنا في ذلك الوقت قايد قايد باجي من الاسامي الخونة، شعب المسالم الظلم راهو البارح كنتم من وليتم من اعداء الشعب التونسي، ما ينساش وحلمات الشهداء. باجي قايد قايد باجي من الاسامي الخونة، شعب المسالم ودبوزه حليب للاولاد وباكو سواقر للراجل اللي كانوا يتكيفوا سواقر باش الشعب التونسي ما ينساش فرحوا بكم. يعني كروشهم فارغة. باش تحمينا زاد قويت علينا الضرب يا قايد، رانا كرهناك كرهنا مذهبك الكلب كي مثيل الكلب، تبقى طول عمرك معوج، سيبت علينا كلابك تنبح في العظم ما تلوج، سيب وليت الحاكم سيبت علينا الحاكم، الشعب ما عادش يخاف واللي ظلم لازم يتحاكم، عمرك ما عادش تحسب يضرني اكبر من رمسيس في بيت الله الطاهر، سيبت كلابك المناسيس بالقاط ضربوا اخواتنا ضربوا لسنا وبلادنا، اعمل اللي تحب عليه رواحنا ما تغلى على بلادنا، الشعب يحب يعيش سيبوا خشع كل يوم اضراب، طلبنا منك كان العدل ما طلبناش منك خطاب، راجل كبير خارب كان كلام هر هر هر، دخلت على الكلاب الاخرين شر شر، بالك شي في بالك لوسير من دم الشعب شارب واكل، غير ما تتكبر علينا استعرف وقول راني فاشل، اجي قايد قايد باجي كلها من اسامي الخونة، الشعب المسالم الظلم راهو يتحول، البارح كنتوا منا اليوم وليتوا من الاعداء، الشعب التونسي ما ينساش رواح اللي ماتوا الشهداء، اجي قايد قايد باجي كلها من اسامي الخونة، الشعب المسالم الظلم راهو يتحول، البارح كنتوا منا اليوم وليتوا من الاعداء، الشعب التونسي ما ينساش رواح اللي ماتوا الشهداء. تحب تضرب بالناس، الناس بيديها تنجم تضرب، حتى في رمضان جايينك من الفجر حتى للمغرب، الناس الكل مستعد على خاطرك تقعد بطالة لين تخرج في التيلي والراديو وتقدم الاستقالة، حتى النصر الثورة متاعنا دم الشهداء مش هاين، باجي ولا قايد قايد ولا باجي تبقى خاين، رديت القناصة إشاعة تلوم على السنة والجماعة، صار الأولى رايا مانا راك خدام مش دار خلاعة، تمشي بالحرس والحاكم دايرة بيك les bodyguards، والشعب ما على بالوش عنا ربي qui nous garde، كان ما جيتش ناوي الشر عمرك ما تعمل حراس، قداش من واحد من حراسك معدي stage وقناص، قداش من عام بعد 80 مخك مازال في العصر الحجري، وعد من الشعب اللي ضربتوه بالغاز من الدولة تخرج تجري، استراحة المحارب معذورين الشعب تعب، لكن عمرك ما تحط في بالك انك واصل وين تحب، باجي قايد قايد باجي كلها من اسامي الخونة، الشعب المسالم الظلم راهو يتحول، البارح كنتوا منا اليوم وليتوا من الاعداء، الشعب التونسي ما ينساش رواح اللي ماتوا الشهداء، باجي قايد قايد باجي كلها من اسامي الخونة، الشعب المسالم الظلم راهو يتحول، البارح كنتوا منا اليوم وليتوا من الاعداء، الشعب التونسي ما ينساش رواح اللي ماتوا الشهداء.